السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الغاليين داخل الوطن خارج الوطن، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. سمحوا لي على هذا الغياب، المهم شي ظروف والحمد لله على كل حال. انا راه مشيت لعند الصديقة ديالي لقيتها كتوجد في الغداء، يعني السردين كواري جا رائع بزاف. هنا راه دارت بصيله، الثومه، واحد جزر يعني خيزو درتيه تشحر مع بطيطه، مع بصيله، الثومه، مطيشه محكوكه. هنا راه دارت العطريه، دارت الكمون، سكينجبير، الخرقوم، الابزار، العطريه ديال الحوت، دارت شوية ديال السودانية هنايا. اللي بغى الحر على حسب الرغبة، اللي كيبغي الحر راه كيديرو، اللي ما بغاش ماشي مشكل. وهنا دارت شوية ديال القزبر ومعدنوس، ومن بعد خلات هادشي تا تقلى مزيان وتشحر، ودارت الماء غليان، يعني خلات الماء حتى غلى مزيان، وعاد ضافت عليهم الماء. وهنايا راه ضافت الماء سخون، الماء زعما غليان ماشي الماء بارد. ومن بعد غادي دير كويرات ديال السردين. بعد ما طحنات السردين خلطاتو مع الروز، لقيتها انا صايبت هاد الشرموله بحال هكا، زادت ليها الربيع. المهم ودابا غادي تبقى دير الكويرات، صافي الكويرات ديال السردين صافي، كتبقى تستفهم هنايا في الكوكوط، ومن بعد غادي تسد عليهم. وها هو الغديوه طايبه، جات رائعة رائعة. ان شاء الله انا غادي نديرها ان شاء الله يا ربي. شفتها عجبتني، والمنظر ديالها جات خاثره وزوينه مع الحامض، يا سلام.